هي دي الحقيقة، والكابتن أيمن الكاشف حطها في وشكوا. عايزين تنجحوا والكرة المصرية تتقدم، تعلموا من النادي الأهلي. الموضوع سهل، الموضوع بسيط. النادي الأهلي عنده خبرات النجاح على مدار سنين والتطور الصح. فالكرة المصرية ما ينفعش تنهض بالتجارب الفاشلة. فما ينفعش تجيب فاشلين وتقول لهم يلا يمكن ينجحوا. لا لا، الكرة المصرية لن تنجو سوى لما نطبق ازاي كرة اليد نجحت مع الكابتن حسن مصطفى. ببساطة كرة اليد لغاية دلوقتي احنا بنحصد ثمار كابتن حسن مصطفى. هتقولي لا، احنا عايزين نشوف الدوري المغربي والتنافسية. ما هم عملوا نفس القصة، جابوا فوزي لقجة، اختاروا راجل ناجح، وتعالى حط سيستم وننجح بينا يلا مع بعضينا. فما ينفعش فشلة بيتخانقوا مع فشلة ويحملوا نجاحهم على الناجح. طب ما نجيب الناجح. هاتوا الكابتن محمود الخطيب واسألوه مين ينفع يتولى من الكوادر الأهلوية الناجحة منظومة الرياضة في مصر. ببساطة هتعترض، هتزعق، هتصيح. دي الحقيقة، الكوادر الأهلوية هي الأنجح وللأسف مش بتدير الرياضة في مصر. ادوهم فرصة كده، جربوا، الطبيعي تنجحوا. خلص الكلام. سلام.